السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة أمل إدريسي. اليوم إن شاء الله كيف كتشوفوا فيديو جديد غادي نقدم لكم جوج ديال البسطيلات بريستيج بالدجاج، كيجيو رائعين جدا. كيف كتشوفوا ممكن تقدموهم أو ديروهم الأفراح المناسبات وكذلك الضيوف، كيجيو رائعين جدا. أكيد إلا جربتوهم وتبعتوا الطريقة غادي يجيوكم رائعين وناجحين. وكذلك بالنسبة للمبتدئات اللي ما عمرهم داروا البسطيلات، نبداو على بركة الله ونخليكم مع المقادير. المقادير البسطيله ان شاء الله غادي نحتاجو جوج ديال الدجاجات. كيف كتشوفوا كل دجاجه غادي نحتاجو فيها 2 كيلو ونص. انا استعملت دجاجه 2 كيلو ونص 2 كيلو ونص. بعد ما نقيتو مزيان وغسلته بالحامض والليم وخليته يبات يعني نشف. غادي نحتاج هنايا كيلو و200 غرام من اللوز، وعندي هنايا بصله كيلو من البصل بعد ما شلطتها كيف كتشوفوا، وعندي القزبر ربطه من القزبر والمعدنوس، وكذلك التوابل ملعقة ونصف من الخرقوم وسكينجبير فلفل أحمر والثوم، وعندي المروزية العطرية ديال الدجاج مروزية. إن شاء الله نشارك معكم الطريقة نتاع تحضير المروزية والقرفة والزيت النباتي. كذلك غادي نحتاجو 10 ديال البيضات، أنا ما حطيتهمش، اللي غادي نديرو بهم داك التغميرة ديال نتاع الدجاج. هنا هاد الطريقه درتها في الليل يعني باش الدجاج يشرب ليا مزيان هاد التوابل ويرتاح، وفي نفس الوقت يعني يجي بنين. من الاحسن غادي نضيف قليل من الماء على التوابل نحركوها مزيان، وغادي ندير هاد العطريه على نشرمل بهم هاد الدجاج ونشرحوه شويه بالموس ونخليوه يرتاح. انا هنا كنت يعني درت هاد الطريقه في الليل باش يجيني الدجاج بنين. اللي بغات يعني ديرو في الصباح وتخدمها في العشيه ما كان حتى مشكل. يعني هاد الطريقه يعني شحال ما الدجاج ارتاح والشرموله ديالو دخلت فيه كيجي بنين وكيجي مزيان. ونضيف قليل من القزبر والمعدنوس، يعني كيف قلت لكم غادي نحتاجو ربطه قطعتها يعني رقيقه. صافي غادي نشرمل هاد الدجاج مزيان وندخل فيها التوابل ونخليه يرتاح. كنعرفوا ان الدجاج ملي كيتشرمل كيجي بنين. صافي بعد ما ارتاح ليا الدجاج كيف كتشوفوا دابا غادي ندوز لطريقه تاع الطياب. غادي ندير الدجاج في الكوكوط ديالي وغادي نضيف عليها البصل غادي نضيف غير نصف الكميه، نضيف الكميه نخلي واحد شويه باش نضيفو في الاخير في التغميره ديال تاع الدجاج. صافي غادي نضيف زيت المائده، غادي نكتفي بالعطريه فقط نتاع الدجاج. بالنسبه عفوا اللوز غادي نفسخو بعد ما درت عليه الغليه نتاع غلا شويه عليه بالماء، كنصفيوه وكنقشروه ونخليوه ينشف وندوزو نقليوه في زيت بارد. نخلي من هاد لاباط تاع اللوز 100 غرام. كيف كتشوفوا اللوز بعد ما خليت منه 100 غرام نتاع الكيلو و100 غرام اللي كانت عندي، يعني قلت 200 غرام من اللوز اللي عندي، وطحنته قليل من السكر كلاص حتى تجمعت لي هاد العقده نتاع اللوز. باش غادي ندوز نخدم المحينشات. غادي نسم هاد اللوز ندير فيه واحد المعلقه ديال الكراميل حتى واحد التعليكه وملعقه من الكونفيتور، ملعقه صغيره من الزبده وقليل من الملح وماء الزهر. غادي ندوز ندير قليل من ماء الزهر فقط، يعني كنعرفوا ان اللوز يعني كيتجمع. ونضيف قليل فقط من اللوز. كيف كتشوفوا لاباط ديالي صافي واجده. يعني بغات ما ديرش الكراميل دير فقط الكونفيتور والزبده فقط، يعني باش نخدم دوك المحينشات اللي غادي نزين بهم داك البسطيله ديالي. صافي هي واجده. صافي طابت ليا الدجاج. دابا غادي ندوز نصفيه، نقلع الدجاج كامل ونصفيه وما نخليش لين العظومه في هاد التغميره. غادي نضيف ديك البصله اللي كانت عندي، وغادي نحتاجو 10 ديال البيضات اللي غادي نضيفوهم على هاد التغميره، ونبقاو نحركو مزيان حتى تشرب لينا الماء كامل ونحسوا بالعقده تجمعات. ما نخلوش فيها الماء. كيف كتشوفوا غادي ندوز نخدم هاد المحينشات ديالي بعد ما يعني التغميره طابت ليا وضفت ليها البيض وبقيت نحرك مزيان حتى تشربت ليا داك الماء وعقادت مزيان. ونديروها في واحد الطبسيل نخليوها تبرد.
صافي غادي نحرك ندير هاد المحنشات. كيف كتشوفوا دهنت الورقه بالزيت، قطعتها على هاد الشكل، وغادي ندير الحليب الرقاق باللوز ونحطوه على الورق ونلفو بهذه الطريقه ونضغطو شويه ونلويو مزيان، ونديرو قليل من صفار البيض باش تلصق لينا هاد الورقه وما تقطعش. وغادي نشكلوها على شكل حلزوني كيف كتشوفوا. ندهنو القليل من البيض باش تلصق لينا هاد المحنشه. ها هي. غادي نكمل بهذه الطريقه هذه حتى نكمل كاع الحنيشات ديالي. كذلك غادي نديرهم في صفيحه ديال الفرن بعد ما يطيبوا عادي، يعني يتحمروا لنا شويه، وغادي نديرو ليهم النار لتحت، وكذلك ملي يتحمروا ويطيبوا نديرو كذلك النار الفوق ونخليهم حتى يطيبوا مزيان. وفي التالي ملي يطيبوا ندهنوهم نرشوا عليهم شويه من العسل. صافي بعد ما ساليت المحنشات ديالي غادي ندهنهم بالزبده ويطيبوا ونتلاقاو. صافي كيف كتشوفوا هنا طريقه التقديم. نتمنى ان الفيديو يكون مناسب والشرح يعني مفهوم، يعني بعد شي مقاطع واخا تقطعوا ليا، ولكن حاولت نشرحه لكم. الدجاج بعد ما طاب فرتته مزيان، وكذلك اللوز يعني اللي كنت قليته هرمشته شويه مع السكر سنيده قليل فقط. والتغميره اللي قلت لكم بعد ما حركتها مزيان مع البصل اللي كان باقي لي وضفت لها البيض. ومن الاحسن تكون التغميره ناشفه باش ما تجيكمش البسطيله فيها الماء ومبجبجه بالماء، يعني خصها تكون ناشفه كيف كتشوفوا هي نشفت ليا. وما تخليو فيها حتى عظم باش من تاكلوا البسطيله ما تلقاوش هكا شي عظم، ولا خصها تكون يعني ما فيها حتى عظم. كيف كتشوفوا هنا غادي نديروا البسطيلات زوج، يعني نحتاج هذا الحجم هذا. الورقه عندي كبيره كيف كتشوفوا، يعني عندي ورقه كبيره، وكذلك يعني الحجم كنتحكموا فيه حنايا يعني ماشي مشكل. وغادي ندير جوج بسطيلات، يعني غادي نقسم الحشوه على جوج. يعني انا استعمل جوج بسطيلات، ممكن ديروا بسطيله واحده ماشي مشكل. نخلط اللاطات ديالي، وكذلك غادي نحتاج قليل من الزيت وبيضه اللي غادي ندهن بها هذا الورق، وقليل من الزبده. غادي ندهن اللاطه ديال الفرن اللي غادي اللاطه ندهنها بالزبده باش نتفادى داك تلصقش لينا ورقه، واللي يعني خافت انها تلصق ليها البسطيله ولا الورقه يعني دير ورق سوفغيزي ما كان مشكل، ورق الطبخ. صافي غادي نفسخ الورقه، يعني احسن تستعملوا الورقه طريه باش ما تفاداو تنشف لكم ولا تهرس لكم. وكذلك يعني تقلعوا الورقه وتغطيوها بالسلوفان او البلاستيكه باش ما تنشفش. يعني طريقه سهله بسطيله ماشي صعيبه، راها سهله، غير هو انها خصها تكون التغميره ناشفه ما تجيش فيها الماء باش البسطيله ما تجيش مبجبجه. وكذلك يعني من سر البسطيله انها تكون داك التغميره ما فيهاش العظومه، ويكون الدجاج بنين. وهاد الطريقه لا تبعتوها غادي تجيكم بسطيله ناجحه ما فيها حتى شي صعوبات. ممكن اي مبتدئات ديال البسطيله راه ماشي صعيبه. كذلك يعني الطريقه اللي في الكبيره ممكن ديروا بسطيلات بحالها صغار. صافي كيف كتشوفوا دهنت اللاطه، وغادي ندير هاد الطريقه. ندير الورق الاول، يعني ندير شويه نديرو على اللاطه وشويه نخرجوه برا على اللاطه وندهنو قليل من الزيت. ندهنو كذلك من الزيت. ندير الطبقه ندير عفوا الورقه الثالثه. كيف كتشوفوا راني كنحط الورقه على الورقه الجوانب، من الصوره كتبين. هيا كذلك درت الورقه الرابعه وندهنوها قليل من الزيت. ضفت كذلك الورقه الخامسه، وهنا غادي ندهن قليل من البيض باش تلصق لينا هذيك الطبقه اللي غادي نديروها في الوسط، اللي غادي تمكن لينا تلصق لينا كاع هذوك الورقات اللي عندنا كيف كتشوفوا. وكذلك الحجم تحكموا فيه نتوما، يعني ورقه كنتحكموا فيها حنايا، واخا تكون صغيره يعني حنا كنتحكموا في الحجم تاع البسطيله. صافي كيف كتشوفوا غادي ندهن قليل من الزيت.
صافي غادي ناخد الدجاج ديالي وغادي نحاول نسرحو بعد ما كيف كتشوفوا فرتتو، ونحاول ما امكن اننا ما نخلوش فيه العظم، يكون منقي مزيان. وكذلك يعني نعاودها اننا التغميره ديال الدجاج خصها تكون يعني عاقده وشاربه ما فيهاش الماء باش تنجح لكم البسطيله وتجي بنينه، يعني ما تجيش اللي فيها الماء. غادي ناخذ ديك التغميره ديال البصل والبيض اللي درناها كيف كتشوفوا شاربه يعني ما فيهاش الماء، ونقادوها هكا مزيان فوق الدجاج. وغادي نضيف اللوز، يعني ما كثرش انا فيه السكر كلاصين، اكتفيت ان التغميره كتكون حلوه، وكذلك البصل بعدا حلو، واللوز قليل يعني فيه قليل من السكر كلاص فقط، يعني ماشي بزاف. وغادي نضيف واحد الملعقه من العسل باش ما تجيناش حلوه بزاف، يعني غنديروا لها غير ملعقه ونصف من العسل. وكيف كتشوفوا دابا غادي نحط طبقه تاع الورقه ندهن بالبيض. دابا غادي نلفو الورقه باش تلصق لينا الورقه، والقليل من الزبده نضيفو كذلك الطبقه الثانيه، نحاولوا نديرو هكا لي بلي بحال اللي نجمعوا الاطراف، يعني نلفو وندهنو باش الورقه تلصق وما تحلش لينا. حنا كنطويو وحنا كندهنو، يعني نلفو صافي. حنا كيف كتشوفوا هاد الطريقه يعني ندهنو ونلفو، يعني طريقه سهله. نديرو هاد لي بلي هادي باش تجينا البسطيله على شكل دائري، ونسرحوا الورقه باش ما تجيناش يعني باش ما تجيناش معبزه ويدخل لها الطياب. ان شاء الله تبعوا الطريقه غادي تجيكم رائعه جدا، وماشي شي حاجه صعيبه، بسطيله سهله، غير هو ان خص بنادم يزعم ويديرها كذلك المبتدئات اللي ما عمرهم جربوا البسطيله. ان شاء الله نشارك معكم بسطيله بالحوت، حتى هي كتجي رائعه جدا وراقيه. كنعرفوا ان المطبخ المغربي كيمتاز بالحلويات، وكذلك البسطيله معروفه عندنا. صافي كيف كتشوفوا غادي ندير واحد، دابا غادي ندوزو نلمطو هاد البسطيله ديالنا. نحتاج ورقه الاولى، غادي ندير الثانيه والثالثه. نسيت ما قلت لكمش غادي نحتاجو يعني ورقه البسطيله غادي نحتاجو، انا احتاجيت انا كيلو ونص من الورقه، يعني تقريبا نص كيلو احتاجيتو المحنشات، ونص 500 غرام كل بسطيله. صافي كيف كتشوفوا بعد ما درت الورقه دابا غادي ندوز نلف ندهن، وباش نجمع هاد البسطيله ديالنا باش ما تحلش لنا. هذا هو السر نتاع كيقول لك راه البسطيله كتحلينا، وراه هذه هي الطريقه اللي الاخيره اللي تخلي البسطيله مجموعه. يعني هاد اللفه هادي غادي نحاولوا نسرحوها من الداخل باش ما تعبش. صافي وغادي نضغطوا عليها شويه باش تسرح. وكذلك غادي نحتاجوا الورقه الاخيره بعد ما غادي نديروها الفوق، ندهنوا قليل من صفار البيض باش تلصق لينا هاد الطبقه. وهي البسطيله ديالنا وجدات. وكذلك غادي نحتاج واحد اللمسه الاخيره نشاركها معكم باش البسطيله ما تطرطقش وفي نفس الوقت يدخل لها الطياب، ونضغطوا عليها هكا قليل باليد باش تاخذ الحجم مستوي. صافي هي البسطيله ديالنا وجدات.
غادي ناخذ واحد الكيغدون ونحاول نثقبها باش يدخل ليها الطياب، وكذلك تنفس باش الورقه ما تطرطقش. كيف كتشوفوا خليت البسطيلات ديالي بزوج. كنعتذر بسطيلات دخلتهم للفرن وما شاركتش معكم هذا الفيديو، يعني كنقصوا لهم العافيه. كيطيبوا بلاتي عليهم، كنبقاو ندوروا في اللاطه نحسوا بها انها طابت، وكنحمروها وكتخرج يعني الطياب بحال شكل الكيكه عادي، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. كنبقاو ندوروا في اللاطه حتى كتحمر لينا البسطيله، كنحسوا بها طابت، كنحمروها وكتخرج. هنا دهنتها بالقليل من الكراميل، يعني ما دهنتهاش بالعسل، دهنتها بنص لي كراميل. وغادي نحتاج لوز ايفيلي وكذلك بيض السمان اللي غادي نزينو به بعد ما سلقتو قشرتو، والقرفه اللي غادي نزينو بها، والسكر كلاص، وكذلك المحنشات بعد ما طابو وتحمروا وعسلتهم. دابا غادي ندوز باش نزين هاد البسطيله ديالنا. غادي نجيبو واحد الطبسي وغادي نديروه في الوسط باش غادي نديرو داك الشكل كيف كتشوفوا. غادي نزين بهاد لوز ايفيلي بعد ما تحمر. ندوزو نزينوهم بالمحنشات، ممكن ديروا البريوات او ممكن تستغناو على المحنشات، ما يعني ماشي مشكل، تكتفيو باللوز ايفيلي والقرفه والسكر كلاص فقط. ونزينوهم ببيض السمان. كيف كتشوفوا دابا غادي ندوز نزينهم بالسكر كلاص والقرفه، وكذلك غادي نحتاجو الورد البلدي اللي غادي نزينو به هاد البسطيلات. دابا غادي ناخذ السكر كلاص وغادي ندير كيف القرفه على شكل حلزوني. صافي ساليت البسطيله ديالي. غدا غادي ناخذ الورد البلدي، كنعتذر انني ما وريتوش ليكم في الاول. غادي نزينو هكا الجوانب ديال المحنشات بالورد اليابس، كيعطي واحد المنظر رائع. وكذلك يعني اللي كيقولك انه واش هذا الورد كيتنتكل، يعني كيتنتكل الورد طبيعي، يعني كيتنتكل. ونزينو بهاد البسطيلات ديالنا، كيعطي منظر راقي. غادي نزين قليل باللوز ايفيلي المحنشات على هاد الطريقه كيف كتشوفوا. نتمنى هاد البسطيلات يعجبوكم، واكيد الا جربتوهم غادي يعجبوكم. كيف كتشوفوا البسطيله ديالنا هي وجدات. وغادي ندير بسطيله كذلك الثانيه نفس الاولى، نحطو يعني طبسي في الوسط باش يعطينا داك الشكل يعني دائري، ونزينو قليل باللوز ايفيلي.
وغادي نديرو المحنشات نفس الطريقه درناها في البسطيله الاولى. نزينوهم ببيض السمان، كذلك غادي نزينوهم بالقرفه والسكر كلاصي. صافي البسطيله ديالنا زيناها بالورد، نتمنى انها يعجبوكم. كيف كتشوفوا هما البسطيله ديالنا واجدين كيجيو رائعين جدا. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وكذلك الا جربتوهم غادي يعجبوكم. ما تنساوش الاشتراك في القناه وكذلك البارطاج هذا الفيديو مع الاحباب والاصدقاء، ونتمنى انكم تشاركوني تعاليقكم الرائعه. ما تنساوش الاشتراك في القناه. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى اللقاء.